اجتك الانتخابات على الابواب، لا تطي صوتك، صوتك عرض. ولدنا ضحوا، شبابنا راحوا، الحشد راح، الحشد القادم احنا، الحشد الجاي صوتك، مو ابيع بطانيه ولو بكرت مال موبايل. وهسه صايرة يعني صفحات التواصل واجندات خارجية تدفع باتجاه، وخصوصا الجنوب والوسط. اخوان اوعولها، خصوصا هاي ما اروح، ما شلونها والله ما اروح، لو اروح واغير لو لا تظل قاعد. طينا دم هواي، اجتك للحلق لا تعوفها تضيع، ولا تعطيها فرصة العالة تعين. وشكوتنا الك بعد الله يا مولاي، رسالة الى المرجعية العليا، شكوتنا الك بعد الله يا مولاي، غيرك يا ان نحشمه ويفزع. مولاي الكراسي تمردت عن الناس، حفرة من الطمع ما تشبع وتقنع، وصل بيها الطمع قوة الشعب غشوه، حتى كم فلس بجيوبهم ترجع. نهوا كل شي بوطننا وكتلوا التعليم، مصانع قفلوها وطردوا اللي يصنع، فلاح الوطن لي هسه ما منطي حقوقه ومن تظل ما يبذر ويزرع. فلاح الوطن لي هسه ما منطي حقوقه ومن تظل ما يبذر ويزرع. يا ابو محمد رضا ما ظل صبر مولاي، ينداس ببطننا ونسكت ونبلع. هددهم فقط مولاي بس تهديد، خيرهم بعد الباب ما يطلع. يا ابو محمد رضا ما ظل صبر مولاي، ينداس ببطننا ونسكت ونبلع. هددهم فقط مولاي بس تهديد، خيرهم بعد الباب ما يطلع. كفاية الريثاني على السياسيين، حقنا نطلعه كله وناخذه مربع.